ومرحبا بكم في الحلقة السابعة من سلسلة رمضانيات مع جيجي. حلقة غادي اون افونس دونك ça fait vraiment plaisir. Alors هذه بالضبط 13h59. باردة فوالا. دونك جوج نورمالمون دايره معكم جوج ونص باش غادي نلوح لا فيديو ديال اليوم اولا الفلوغ ديال اليوم. كنتو نتوما شفتوه سيغمون البارح. alors دابا je vais modifier privé en public et hoppa. donc voilà لحتى فيديو غادي ندير une story pour vous annoncer que j'ai déjà posté la nouvelle vidéo. En même temps, c'est le 12 mai et déjà je pense que الناس اللي شاركوا في الجيفواي غيكونوا كيتسناو هذا النهار هذا. اليوم سي لو تيراج او سور ديال الجيفواي اللي غنديروه انصومبل مع بعضياتنا. دونك اليوم سي اثنين ابري لو ويكاند اي فريمون فاش كنمشي عند هكا لي بو بارون ولا لي بارون فاش كنجي للدار ديك الراحه فريمون كترتاحي باسكو السفر دائما كياخذ منك واحد شي شويه ديال الانرجي كيف ما بغا يكون واخا كتمشي كيفاش كترتاحي الطريق. المهم دائما فاش كترجعي لدارك فريمون عاد كيرجع فيك شي شويه ديال السفل ويلاه كتبداي ترتاحي شويه بشويه. الو اليوم ما شاء الله نهار جديد في الشهر المبارك. اليوم السابع في رمضان غادي ندوزوه اونصومبل. دونك انا رميت دابا لا فيديو غادي ندير اون بتيت ستوري ونرجع معكم باش نقول لكم كوم راني ديجا لحت لا فيديو. Et voilà, donc ça c'est fait. J'ai annoncé que لحت لا فيديو sur Instagram. الناس اللي ما تبعنيش في انستغرام ما تنساوش تتبعوني على لو كونت ديالي. كنبارطاجي معكم بزاف ديال الحوايج، كنهضروا اون ميساج بريفي، اون كري دي ريلاسيون لي زوينين. تعرفت على بزاف ديال البنات من لا كوميونيتي ديال اليوتيوب اللي يلاه التحقوا بيا. شكرا على الثقه ديالكم ونتمنى اي وحده تلتحق بيا على لو كونت ديالي ديال انستغرام اللي هو هذا فوالا. دونك سي جيهان شريف بحال اسم القناه. وتشرفني ولا تصيفط ليا واحد الميساج باش نكريي واحد لو لين اميكال بيناتنا ان شاء الله باذن الله. الوغ دابا سي في. دونك قلت لكم هاد الوقيته هادي بور موا سي لو ديبي ديال لا جورني ديالي. دونك الصباح فريمون فقت على خاطري. الا قلت لكم نعست ساعتين 2 وصلنا هنايا البارح. جينا من عند ماما وبابا قولوا وصلنا مع جوايه ديك 12. يلا دخلنا دوشنا ارتحينا شي شويه بدينا كنتفرجوا هكا في لي سيري وهذا. اي فريمون ما نعست حتى ديك 2 ونص بحال هكاك وفقت مع 4 ونص. فريمون كنتقلب ما بغاش يديني الناس. ميم با وقيله 2 ما كاملاش عندي في الناس. ما عرفتش شنو جاني البارح. صافي بحال السيستم ديالي تبدل. مع مشيت عند لي بو بارون صرنا شي شويه ابري مشيت عند لي بارون تما عاوتاني خلاص بقينا في الصهير وبقات لا فامي مجموعه وداكشي. وتسنيتهم ترجعوا فريمون من التراويح بدينا كنهضروا وتعشينا وضحكنا وهذا. المهم فريمون الصهير وبقينا خايدين مع الهضره والضحك وداكشي. ايوا راكم عارفين. المهم صافي تا فريمون طحت ما قدرتش نحل عينيا الصباح مع 4 ونص. فريمون سيتي العذاب هذا الصباح هذا سيتي العذاب ديال الفيقه. ايوا صافي هذا ما كان. دونك سي با غراف اون فا ريكوبيري ان شاء الله اليوم ونعس بكري شي شويه باش بحال نسترجع الطاقه ديالي. بون جو مو سون بيان مي تتبقاي تفكري انك نعسه 2 سوايع كتخلعي. هادشي اللي كاين بور لو مومون. الدار مرونه شي شويه. المهم باقي داك الصاك اللي جبنا الحوايج وداكشي خصني نرتب داكشي. مي افون جو بونس غادي ندير معكم لو تيراج او سور. ما عرفتش واش نديرو دابا ولا حتى بلاتي. نديرو واقيلا لو تيراج او سور انصومبل عاد نبداو لا جورني ديالنا ميناج غوسيت وكلشي انصومبل. يلا كوكو لي شيري. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وكدوزوا هذا النهار اللي هو اليوم السابع من الشهر المبارك مزيان وعلى خير. الوغ اليوم سي لو 12 ماي اي كوم برومي اليوم سي لو تيراج او سور ديال لو جيفواي اللي ديجا حطيت لكم. دونك اون ميم طون فوز ايت فيلمي ici كتشوفوا حتى الزنقه. الوغ غادي نديروه انصومبل ونشوفوا شكون لو غانيون ولا لا غانيون. Voilà les chéris, donc je viens d'annoncer la gagnante ديال le giveaway. C'était une abonnée qui s'appelle Hafsa. المهم راه هضرت في لا ستوري. فيليسيتاسيون à elle de toute façon. et voilà الناس اللي متابعيني في انستغرام ما تنساوش تابعوني عليه باسكو غيكونوا بزاف ديال لي جيفواي وغيكونوا بزاف ديال الحوايج بزاف ديال لي سوربريز ان شاء الله من هنا لقدام. ايوا فوالا نقول لكم هذه شحال في الساعه باش تخلعوا شي شويه. الوغ هادي 3 ونص. دونك دوبي تو تالور وانا هنايا في بيسي في التليفون انستغرام يوتيوب ما حطيت لا فيديو. جو في لو تيراج او سور ديال لو كونكور. جي لونسي هادشي في انستغرام بقيت كنهضر معاكم فريمون بقيت خايده مع هادشي. الوغ سي لو مومون باش نوض من هاد البليصه هادي. ديجا عندي الحريره. ما عرفتش شنو غادي ندير في لو سالي. جو بونس غادي ندير دي تاكيتوس بولي
المهم ما عرفتش، انا غادي نشوف، غادي نبارطاجي معكم. المهم وصفه اللي غتكون سهله بطبيعه الحال كالعاده. ولو سكري هو اللي صراحه جي اونفي شي حاجه سكري، ما عرفتش شنو غادي ندير. باقي كنفكر. دونك فوالا، اول حاجه غادي ندير وغادي نوض بعدا نجمع، نرد هاد الحويجات بليسون، نحيد داكشي ديال الوسخ اللي غيمشي للوسخ وداكشي. راكم عارفين ملي تكونوا مسافرين الويكاند وكترجعوا فريمون كيكون تبعكم هادشي ضروري ضروري منه ضروري. دونك نخوي داك السويق، نجمع غير فيد في هكا. الدار ما فيهاش شي روينه مي بون غير باش يكون كل حاجه في بلاصتها. وعاد ابري ندخلوا الكوزين مجموعين. غادي ندوز غير هاد لي بلونط كاملين اللي في الدار حيت il fait très chaud. المود ديال الصهد. شوفوا هذه عقلتوا عليها، كنت وريتها لكم فيها غير هادو كتك. شوفوا ولات كتنوض هادو من هنا، ما عرفتش كيفاش غتكبر. المهم جمعت الدار، جمعتها خفيفه الزربن، ما ديتهمش معايا باسكو ما حتى شي حاجه زعما انتريسونط. الوغ دابا غادي ندخل لاكويزين، ما مروناش ولكن خصني نرد كل حاجه بلاصتها. هنايا فهاد البلاصه باش نوريكم الكاميرا. الوغ هنايا عندي شبيبيكيه مسكينه ذوقاتني ماما، نوريكم هانتوما. انا مانيش معايا بزاف باش نكون واضحه معكم، راه جدي كيحماق على هادشي. وهنايا عندي بشنيخه ما عرفتش شنو نقولها، شنو كيقول لها هذه باغ كونطخ كتحمقني. هذه انا هي اللي كتعجبني. والبريوات كيعجبوني، هاد البريوات صغيورين باللوز، يكونوا سورتو صغيورين. كنشوف بريوات كبار بحال كنتخلع وما كنصدقش واكلاهم. انا راح نبقى بشي حوايج. فوالا غادي نمشي يمكن نجيب هذوك لي بونبونيير اللي فوق الطبله، غنحط فيهم هادو باش هادشي نحطو فوق الطبله ونتهنى منه ونرجع هادشي بلاصتو. دونك هاد لي بواط غنجمعهم، وهذوك لي بونبونيير غادي نمشي نديهم فوق لا طابل. المهم شحال ما خوتي لي لاكويزين شحال ما مزيان، ما غاديش ندوز فيها صراحه اليوم، وقت لي بزاف علاش باسكو عندي ديجا الحريره. غادي ندير معكم واحد الوصفه اللي واعره بزاف ديال لي تاكيتوس بولي مع فليفلات. انا غادي نوريكم كيفاش غندير بها، فريمون كتجي ولا اروع ولذيذه بزاف. انا كنحماق عليها لي تاكيتوس اون جينيرال، كنحماق عليهم وكل مره باش كنديرهم، حتى هذه فريمون كتجي لذيذه بزاف. الوغ نمشيو نديو هذه بليستها. هادو نمشيو هنا. الوغ هنايا عندي لي ماسي دو بولي، جبت الصباح الدجاج وقطعته هكا ايمانسي صافي. الوغ شنو قلت لكم غادي نديرو حريره. اول حاجه غندير بها جوبونس هي الفلون باش نتهنى منه ونحطو في الثلاجه يبرد. البنات بزاف بكم سولتوني على هاد لي فيرين ولا هاد اللعيبات هادو. هادو كنت خديتهم من مرجان صافي شي 3 ولا 4 موا، 3 بيهم كانوا شي 129 ولا شي حاجه بحال هكا. كنت بارطاجيتها معكم في انستغرام. صافي هادو غيبردو شي شويه ونخشيهم في الثلاجه. دابا غادي ندوز نوجد ان جو دافوكا باش هادشي كامل غنوجدو هو الاول حيت غادي نديرو في الثلاجه يبرد. عرفتي واحد الصهده البنات لا يمكن، والله ما يمكن. نستعمل افوكا وحده.
فوالا. الوغ داكشي ديال الثلاجه انا تهنيت منه. هنايا عندي جو دافوكا، راجلي كيبغي يفطر به مع التمر وداكشي. هنا عندي جو سيترون، هذا سا با سا بري ميم با 3 مينوت. دونك درت غير لو كونسونطري، غنخلي لكم في صندوق الوصف اللي خلطت مع الماء. بزاف ديال البنات جربوه وعجبهم بزاف بزاف. شكرا على التعاليق ديالكم. البنات اللي كيسولوني على هاد القرعات هادو منين خديتهم، انا خديتهم من مرجان، وكاينين تقريبا بحالهم في ايكيا. صافي انا فاش مشيت ناخذهم في ايكيا لقيتهم تسالاو. كنت خديت جوج لماما وجوج لحماتي، ومن بعد فاش مشيت ناخذهم ما لقيتهمش اوت اوف ستوك باسكو بزاف ديال الناس كياخذوهم. ومن بعد مشيت لمرجان ولقيتهم هكا غير باغازار وخديتهم. صافي كاين اون تيت ديفيرونس هنايا في الغطايه ديالهم ما بين هادو ما بين ديال ايكيا. جو بريفير هادو على ديال ايكيا حيت كاينين عند ماما وحماتي. هادو محكومين في السده، هادو فريمون كتحسي بهم كيتسدوا. هادوك ديال ايكيا لا، شي شويه خفافين على هادو. المهم مي سي لا ميم ماتيغ ديال الغلاقه ديالهم، نفس الديزاين نفس كلشي تقريبا. صافي دونك غنمشي ندير هادشي يبرد هو والفلون. الفلون هو يكون برد شي شويه في الكوزينه. نخلي هادشي كله في الثلاجه ونرجع معكم. الوغ بالنسبه للحشوه ديال لي تاكيتوس غادي نستعملو هكا ايمانسي دو بولي ولا بروشيت دو بولي ولا بروشيت دو تاع. المهم نتوما باش ما بغيتو تعمروها. وبور الخضره غادي نعمرها بفليفله وبصيره، كتجي لذيذه بزاف. هذا الميلونج ديال البولي مع الفلفله كيجي رائع. غناخذ نص فلفله صفراء، نص فلفله حمراء، نص خضراء. غناخذ هاد 3 اورانج. انا حيت عندي لي كولور كاملين غنستعملهم كاملين، ما كانوش عندكم كاملين زعما سي با اوبليغاتوار. وبصيله صغيره. اول حاجه هو انني غادي ندير العطريه ديالي لهاد الدجاج ديالي. دونك غندير شويه الملحه، جبت الكمون، شويه ديال البزار، سكينجبير، وثومه بودر. صافي غادي نخلط هاد الدجاج ديالي كامل نخليه يستراح بيد الماء. نمشي نشوي الخضيره ديالي. Stay high for the most of the time. Meet a stranger, jump right in your climb. Waking up on your sofa next to half-filled bottles from last night. I don't even know where we are. I'm naked and I don't know you. But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Tell me if you wanna go sometime. Yeah, we could be alone tonight. Baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. بالنسبه للتوابل غنزيدو شويه الملحه، شويه البزار، ثومه بودر، صافي. وغنخليو هادشي كله يتشحر مع بعضياتو حتى ينزلوا لينا مزيان مزيان. فوالا البنات دونك ها هي الفليفله ولا ديك الخضيره ديالنا نزلات. الوغ دابا غادي نزيد لي ماسي دو بولي ديالي. غنزيد شويه الزبور ومعدنوس، صافي نخلط هادشي كامل حتى يطيب ليا هاد الدجاج. فوالا البنات دونك من بعد ما طابوا لنا كاع المكملات غادي نزيد شويه ديال الكريم فريش ولا القشطه الطريه. اول مره غادي نشوف هذه ديال سونطرال حيت ما عنديش، راه جبتها جابها ليا من الحانوت. شوفوا والله الا معلكه. المهم غنزيد غير شي شويه باش يفزك شي شويه هكا، يطلق واحد شويه ديال الماء.
اي اخر حاجه غادي نزيدها هي لو فرomاج غابي. فوالا شنو غنحتاجو هنا، واحد الصينيه درت فيها ورق الفرن ولا بابي كويسون. غادي نحتاجو هاد لي طورتيا ولا العيش ولا كل واحد شنو كيقول لهم. انا خديت غير صغيورين باش وحده لواحد نورمالمون سي سوفيزون. فريمون هما كيفاش كيجيو بحال هكا. الوغ دابا شنو غادي نديرو، غناخدو وحيده غادي نشتفو هاد العماره هنايا من الداخل. نورمالمون غير وحده لواحد راه كتشبع، حيت بحال لي ساندويتش تاكيتوس، بحال قلتو التصغير ديال تاكوس. صافي غادي نلوي هادشي كامل بحال هكا، نحاول ما يخرجش ليا من الجنيبات. فوالا غادي نحطهم على هاد الشكل هذا حتى نكمل هاد العماره اللي عندي ونرجع معكم. فوالا ها هما واجدين. دونك شنو غيبقى ليا، غنبقى ليا غير ندهنهم بزبيده ونخشيهم في الفران. نورمالمون كاين اللي كيقليهم، انا غندهنهم غير بزبيده شي شويه دايبه ونخشيهم في الفران باش يتحمروا. فريمون هاد الوصفه كتجي ولا اروع، جربوها وردوا عليا، واللي جرباتها تصيفط ليا في انستغرام كالعاده باش نبارطاجيها في لا ستوري ديالي. الوغ دابا انا هادو ما غاديش نخشيهم في الفران، دابا غندوز نجمع هاد الروينه هادي اللي درت. بلاتي نوريكم فريمون كاينه الروينه هنايا، ونخوي لا فيسيل وعاد ابخي نشوفوا شنو نديرو. درت الحريره تسخن، غندير البيض يتسلق. غندوز نجمع هادشي، ولكن وقيلا غنخوي هادي بعدا من الاولى. جمعت الكوزينه، خويت لافيسيل، درت داكشي اللي غادي يدار. دابا غادي نسخن الزيت باش نقلي دوك لي نيم اولا دوك لي سيغار اللي كنت درت معكم. معقلتش الا بلو كنخليهم لكم في صندوق الوصف ديال فرomاج و سوريمي ولذاذين بزاف. داكشي اللي باقي غادي نقليه حتى هو. داكشي اللي باقي غادي نقليه. شوفوا شحال بقى، 2 3 4 ديال العيبات اللي بقاو، حيت راجلي كل مره كيفيق كيقليهم. فريمون تالمون عجبو بدا كياكلهم بزاف. بون هادشي اللي بقى غادي نقليوه. دونك مغرب ما بقى ليه والو. الوغ هادي 6:30. غادي ندهن هنايا دوب شي ديال الزبده، غادي ندهن هاد لي طاكيتوس كاملين بها باش يتحمروا ليا مزيان. صافي غادي ندخلهم الفران فريمون غير يتحمروا ليا باسكو راه ديجا كلشي طايب، وهادشي اللي كاين. دونك يدخلوا يتحمروا ونرجع معكم.
هاد الازرق. خصكم كاو. ما جبتش التليفون ديالي حدايا، غادي تكون شي تودونس ولا العشرة قل. ضربتها باحسن نعسه مور الفطور. ما حسيت برا جيت تدخل من التراويح الطبله ها هي باقا كتشوف فيا وكنشوف فيها. دونك فوالا فريمون عرفتي واحد النعسه وواحد الموت ديال الصاد، واحد الصاد ما شكيت عليكم فريمون. عرفتي صافي حتى كترخاي. المهم صافي بقيت كنتفرج شدتني عيني. المهم بحال الاحوال هاد رمضان مرة كيجيني الناس، مرة كنحس براسي منقذه. من اليوم كا والله الا حسيت براسي عييت بزاف. راه ديجا نعست ساعتين البارح في الليل، داكشي علاش يمكن بحال داكشي عاد رجع ليا دابا. ايوا مهم سولتوني على هاد البنوا ولا الكيمونو ولا المهم سميوه كيف ما بغيتو. الوغ هذا ما شريتوش طالع، كنت شريت الثوب من درب السلطان. يمكن درب السلطان وين فيه الثواب، ما عقلتش. يمكن درب السلطان في كازا وخيطو صافي البنوا عادي. المهم عجبني الثوب، جاني بحال داكشي ديال تشاينا. داكشي ديال الشينوا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دونك غادي نبدا نجمع الطبيله، نجمع الكوزينه شي شويه. ما غاديش ندير ديك الجمعه ديال الغدايل حيت والله الا عييت صافي، ونمشي نعس بحال هادي باش بحال غدا ان شاء الله نصبح دو بون هومور. حيت الا بقيت بحال هكا غادي نهلك صحتي بالمزيان. ما تنساوش تابعوني على الكونط ديالي ديال الانستغرام باش عرفتي البنات كنهضر معكم تبان ليا واحد ماشي سراق الزيت، ما عرفتش واش الصرصار ولا ما عرفتش واش هذاك اللي كيطير. المهم هو كحل. غادي تخيلوا دخلت تحت الكنابي، زيت الكاميرا ديالي وجيت لا شومبر كلشي وسديت عليا الباب. تيجي راجلي بحال دابا انا ما نزعمش صراحه نقتلو صعيب. عرفتي دابا مع الصهد وبان ليا كاع الشراج محلولين، كنقول غنجي نقتلو غيطير عليا شي واحد اخرون. جا ليسي طومبي. وي لي مشكله والله الا مشكله هاد الصهد. عاوتاني راك البخوش وراك سرق الزيت والناموس، مشاكل. الضحيه الحمد لله على سلامتنا. زراري والله الا جرى عليا. مشيت بلا لي كزي ليا لا شومبر كبيره. كبير كنقول غنجي نقتلو دابا مع السرج محلول. غتغوجي. لا غيطير عليا شي واحد اخر كيحامي عليه. المهم هادشي اللي كاين. كنت فرحانه بزاف انني بارطاجيت معكم هاد لا جورني هادي. والله الا غير سمحوا لي على هاد النهايه ديال هاد الفلوق. غنبان لكم عيانه، ما راكم عارفين والله الا نعست ميم با 2 زور. راه فاش كنتفكرها فريمون تنستريسا باسكو زعما سي با دو تو سوفيزون انك تنعسي وتفيقي وتشقاي وتنوضي وديري داكشي اللي خاصك ديريه باش زعما تكملي النهار ديالك. سي نورمال انك تكوني عيانه في الاخر ديال لا جورني. ايوا هادشي اللي كاين سي با غراف. دونك ما تنساوش تابعوني على الكونط ديالي ديال الانستغرام باش نكبروا العائله ديالنا. الا كنتي مازال ما انضميتيش العائله ديال اليوتيوب ديالنا، نتمنى من كل قلبي انك تضغطي على زر الاشتراك ولا الزر الاحمر باش نزيدوا نكبروا ان شاء الله. شكرا لكاع البنات اللي كيبارطاجيو معايا الوصفات اللي كيجربوهم. شكرا للبنات اللي عجبوهم التحليه اللي بارطاجيت معاهم. سولتوني بزاف على التحليه اللي درت لكم اخر مره عند ماما. هذيك راه ما كطيب، ما الحليب ما كيسخن، ما حتى شي حاجه. فريمون كلشي كيتخلط في الطراب الكهربائي، كتكبوه في كويسات وكتحطوه في الثلاجه. دونك ما كتسخنوا ما كتفيضوا الحليب ما حتى شي حاجه صافي. دونك سينو انا كنت غادي نبارطاجي معكم لي زيتاب. فريمون قلت لكم داكشي كما هو. التحليه اللي رائعه بزاف وخفيفه بزاف. ايوا صافي الوصفات مازالين جايين ان شاء الله. كنبغيكم بزاف تهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاكم في الحلقه المقبله ان شاء الله. تشاو